السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير، صحه عيدكم ان شاء الله ينعاد عليكم بالصحه والهنا. اليوم فيديو جديد، جبت لكم وصفه المفور. راح نشارك معكم هذه الوصفه، تجي بزاف بنينه وسهل التحضير. هي فقط يعني لازم تدي وقت، تدي لكم شويه وقت في الطياب، سينو بزاف تجي بنينه وهايله. نصحكم تجربوها، اكيد راح تعجبكم. هنا عندي كميه من اللحم على حسب عدد افراد الاسره. هنا هاد الكميه انا راح ندير بها طبقين، يعني راح نتبل اللحم تاعي ونخليه يرتاح، بعدين راح ناخذ فقط كميه من هذا اللحم راح ندير بها مفور، والكميه اللي تبقى لي راح نخليها الغدوه راح ندير بها لحم في الكوكوط. يعني هاد التتبيله تجي بزاف بنينه مع المفور ومع اللحم في الكوكوط. هذه هي. عندي كميه من الزيت، درت معاها نصف حبه بصل مفرومه ناعم كما راكم تشوفوا. يعني رحيتها في الجهه تاع الثوم هكذا باش تحصلت عليها ناعمه بزاف. درت 2 سنينات ثوم، وعندي هنا التوابل. عندي فلفل اسود، عندي كمون، فلفل احمر حلو، عندي فلفل احمر حار، وعندي الكركم. وبيان سور اذا عندكم اكليل الجبل راح يعطيكم نكهه بزاف شابه مع اللحم. انا هنا ما توفر ليش للاسف. راح نخلط التوابل مع الزيت والبصل والثوم. وعندي هنا ملعقه كبيره من الطماطم المصبره وملعقه صغيره من لاموطارد، نفرغهم مع باقي المكونات، خلطوهم مليح. من بعد رايحه نضيف الملح. هاد الكميه تاع الملح جات بها سوا اللحم، يعني جات مليحه في الملح. درت نصف حبه ليمون، عصر نصف حبه ليمون، ومع ملعقه كبيره نتاع الخل. تقدروا تستعملوا اما الليمون اما ديروا ملعقتين كبار نتاع خل، يعطيو طراوه للحم تاعكم. هنا نجيب كميه اللحم اللي عندي وراح نفرغ عليها هذيك التتبيله، ونعطي كل قطعه حقها، يعني لازم كل قطعه ندخلوا فيها هذيك التتبيله مليح من الفوق ومن التحت، وايضا تقبوها بالسكين من الاعلى ومن الاسفل هكذا باش تدخل فيها بيان هذيك التتبيله، وايضا الطياب يدخلها مليح. تجيكم اللحم تاعكم طايبه زبده، وايضا من الداخل رايحه هذا الطبق يجيكم مشمخ من الداخل، اون راهو طايب في لاصوص وما يجيكمش ناشف. كما راكم تشوفون نتقبها بهذه الطريقه من الجهتين. بعدها نجيبو صحن يكون غامق، نحطو فيه قطع اللحم نتاعنا ونغطيوها بالبابي فيلم، نحطوها في الثلاجه اقل مده ساعتين هكذا باش تشرب كامل النكهه اللي عندي. سينو كل ما تخلوها تقعد في الثلاجه كل ما مليح. اذا خليتوها تبات ولا تخلوها تبقى 6 سوايع ولا 8 سوايع راح تعطيكم، كل ما تخلوها كل ما تعطيكم بنه اكثر. فوالا كما راكم تشوفوا. انا يعني اللحم اللي استعملتها خليتها باتت ودرتها يعني في وصفة اللحم في الكوكوط، جات بنتها خيالية مالقري اللحم يعني المفور جاني بنين. خليته غير ساعتين مي هي جات يعني روعة في البنة. كطبق جانبي راح ندير هنا بطاطا في الفرن، اصابع بطاطا هكذا نقصها كما الفريت، نقصهم شوية كبار، نديرهم في الماء باش يطلقوا النشا تاعهم، ومن بعد نروح ندير لهم لاصوص طوماط. ننصحكم تجربوا هذه الوصفة بزاف بنينة. هنا درت حبة طماطم مع ملعقة نتاع طماطم مصبرة مع ثوم وفلفل اسود وشوية زيت، قليتهم مليح. كي تقلاو درت لهم كاس ماء وخليتهم يغليو مليح. بعد ما يعني جست يغلاو نطفي عليهم ونفرغهم فوق هذيك البطاطا اللي كنت درتها في بلاطو تاع الفور، ودرت عليه بابي كويسون باش ما تلصقليش، ونفرغ يعني ندير لها شويه كمون بزاف يمد البنه للبطاطا، ونفرغ عليها هذيك التتبيله هذيك لاصوص عفوا، وندخلها للفرن تقريبا 45 دقيقه. رايحه تجيكم بزاف بنينه. هنا عندي بابي كويسون، نقص دي مغصو بالطول هذا هكذا باش نغلف فيه يعني الحبة تاع اللحم. كل قطعة لحم رايحة نغلفها وحدها، نديروها في البابي كويسون بعد نديروها في البابي ألمنيوم.
كما راكم تشوفوا، ونغلق عليهم مليح هكذا. كي نسكر عليهم مليح، هذيك لاصوص اللي راح تطلق لي من اللحم راح يعني تبقى لي في البابي، ما راحش تخرج تسيل على برا. رايحين تحصلوا على كل قطعه حتبدلكم كميه من الصلصه، وهذيك الصلصه تجي بزاف بنينه. بنفس الطريقه رايحه نغلف كل قطعه في البابي ألمنيوم. شتو هاد الجهه اللي راني نغلق فيها، من الاحسن هي تحطوها للاعلى، يعني ما تجيش لتحت هكذا، باش تضمنوا الكميه تاع لاصوص راح تبقى لكم لداخل وما تخرج لكمش لبرا. في الطياب انا خدالي في لاكوكوت مينوت تقريبا ساعه وربع. في البرمه والكسكاس العادي مالفا نخليه حتى 3 سوايع، يعني يدي لكم شويه وقت. لازم يعني تحطوه يطيب على بكري، سينو يعني في الخدمه في اليد ما يشدلكمش كامل الوقت، وبرك لازم يدي وقته في الطياب. هذه هي انا نديرو في الكسكاس، ندير معاه الماء، واشاك فوا لازم نفاقد لاكوكوط تاعي ونزيد لها شويه ماء. هكذا كما راكم تشوفوا اللحم تاعي راهو طايب، طاب يتفتت يعني طري بزاف، والمشمخ لداخل وبزاف بنين. نصحكم تجربوه. انا راح نقدمه بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا. قطع اللحم كل قطعه تعطني كميه من الصوص. رافقته بالبطاطا في الفرن، ودرت قليل من سلطه صيفيه، شويه طماطم وشويه بصله، وقطعت هذيك البطاطا قطعتها مربعات صغار ودرتها مع السلطه، جات بزاف بنينه. يعني ننصحكم تجربوا الوصفه هذه، خصوصا اذا عندكم ضيوف ولا في الاعياد، يعني راح اكيد تفرحوا بها العائله تاعكم. ما تنساوش اللي مش مشتركه في القناه تشترك وتفعل جرس التنبيه هكذا باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش تفرحوني بلي لايك هكذا للتشجيع. ان شاء الله نتلاقاو في وصفات اخرى وفيديوهات اخرى ان شاء الله. مع السلامه.